deuxième partie. مزيان. دابا راني بارطاجيت معكم اكسس. فوالا دابا حنا قلنا الغرض من هاد لي فورميلير، الغرض قلنا من هاد لي فورميلير هو ان داك لوبيراتور العادي اللي هو غادي يجي يبقى يسيزي ليا يعمر ليا هاد لي طابل ديالي ما يقيسش ليا فهاد لي طابل، يعني ما يقدرش يسيبريمي ليا هادو، يعني ما يقيسهمش. مزيان. دونك حنا غاديين دابا ايطاب بار ايطاب. دابا ليطاب الثانيه اللي خصنا نديرو هو واحد الفورميلير كيتسمى ان فورميلير داكوي. فورميلير داكوي هو اللي غيبقى يبان عند داك لاجون اوبيراتور اللي غيبقى يدير ليا لا سيسي، داك لوبيراتور سيسي. مزيان. دونك غادي نجيو كريي. ماتنون غاديش نديرو اسيستون فورميلير، دابا غادي نديرو ان فورميلير اللي هو فيرج، كرياسيون فورميلير اللي هو فيرج. غنكليكيو عليه. فوالا يعطيني واحد الفورميلير اللي هو فيرج ما فيه حتى حاجه. مزيان. فوالا غادي نديرو دابا مود كرياسيون. اول حاجه مود كرياسيون نديرو واحد لو تيتر لهاد الفورميلير. شنو هو؟ هيا غنديرو ليه نكتبو بو اجوتي ان تيتر. قلنا غنكليكيو على كرياسيون نجيو لهاد لو كغون اللي عندنا هنا مكتوبه فيه ايتيكيت اي اون فا كريي واحد لو تيتر مثلا فورميلير داكوي. Voilà, formulaire d'accueil. La taille de la police. On va augmenter un petit peu la taille là. Changer la couleur dialogue en bleu. نزيدو augmenter. Voilà, هذا هو مثلا التيتر ديال لا فورميلير ديالنا. ها هي فورميلير داكوي. فوالا وهنا غادي نبداو ناجوتيو دي بوطون كرياسيون. غادي ناجوتي دي بوطون. البوطون الاولانيه ها هو فوالا البوطون هذا. شوفي مثلا هذا البوطون شنو غيدير لينا؟ هذا البوطون سور لي فورميلير il va ouvrir واحد الفورميلير. شنو هو الفورميلير اللي غادي يدير لنا؟ مثلا فورميلير داجوت دان سالاري. فوالا ouvrir même afficher et afficher tout le trouver des informations spécifiques. صافي نديرو ليها هادي. الفورميلير اللي بغينا حنا نديرو حنا نسميوه مثلا اجو سالاري. نسميوه هنا حتى هو اجو سالاري باش يبقى يبان لينا كاع مزيان. تيرميني. فوالا نزيدو البوطون ديالنا الاخر. اوبيراسيون سور فورميلير. شنو غيدير؟ غيدير لنا اوفرير فورميلير. فوالا نديرو دابا نحلو فورميلير مثلا اجو ديال لو سيرفيس. فوالا هنا نديرو اجو سيرفيس. فوالا قلنا فورميلير تكست اجو سيرفيس. فوالا سويفون نسميو حتى هو
service. C'est bon. Ajoute service et terminé. Voilà. Une bête. Notre bouton. درنا salarié, درنا service, من بعد غادي نديرو importance d'accédant. Ajout. L'importance. سمية البوطون تا هو نسميو ajout d'importance. Terminé. Maintenant le dernier c'est formulaire, ouvrir formulaire, accédant. Ajout. Accédant. أنا نسميو تا هي ajout d'accédant. Terminé. Voilà, هما عندي 4 بوطون ديالي هنايا. قادهم مزيان. قدم بعد هاد تيتراج فورما نديرو مثلا واحد لو تيب مثلا فوالا ايطاليك بانسو voilà désactive les pinceaux pour reprendre le même mise en forme. ملي كنقاد واحد لي ستيتيك دابا على هاد بحال عندي بحال واحد البشي ابليكاسيون فاش غادي يحل لي داك لوبيراتور. فوالا نجيو نفيريفيو هنا كرياسيون شوف كي كتبان عندي افيشاج. فوالا ها هي كتبان عندي مزيان. هنا فورميلير داكوي اجوتي ان سالاري اجوتي ان سيرفيس اجوتي ان اكسيدون اجوتي واحد لامبورطونس ديال السالاري. هنا نقدروا نزيدوا واحد لو بتي بوط باش كيدير ليا كيفيرمي ليا لابليكاسيون كامل اكسس كامل. فوالا ناجوتي مثلا هنا نسميوه مثلا كيتي ولا فيرمي. شنو كيدير كاتيجوري ابليكاسيون كيدير كيتي لابليكاسيون سويفي اي هنا نسميوه مثلا كيتي نسميوه غير كيتي بلا نديرو ديك لابليكاسيون باش فوالا سويفون ولا نديرو ليه مثلا كيتي تا هو اي تيرميني. فوالا ميم ميزون فورم اللي درنا هنا قبيله نديرو حتى لهذا بانسو اي اون كليك. فوالا là pour rendre هاد الكيت هادي باينه مزيان نقدروا نديروا مثلا رومبليساج مثلا روج اي هذا فوالا باش بان لي اون بوطون دو كيتي. فوالا جو سوفغارد نسميوها مثلا فورميلير
d'accueil. فوالا مزيان. انا سعيد نشوفها كيفاش دايره هاد الفورميلير داكوي ديالي. كرياسيون مود دافيشاج مزيان. راه كتبان مزيان. فوالا مود كرياسيون. فوالا هو الفورميلير ديالي سي بون مزيان. نقدر نجي مثلا هنا في السوفغارد فيشي اوبسيون باز دوني نسميها مثلا هنايا مثلا ابليكاسيون جيستيون مثلا ولا هوب دو جيستيون دي اكسيدون. ونقلب على شي ايكونومي عندي اللي بغيت نافيشي نو فورميلير نافيشي فورميلير داكوي اي فوالا. وي دابا كاين بليزيغ اوبسيون دابا نشوفوهم من بعد شنو كيديروا. جو فيرم فوالا vous devez fermer et ouvrir la base de données active pour l'option spécifique appliquée. Voilà. Ouvrir. أنا je ferme. أنا شنو هذا سميناه application de gestion d'accédance. Je sauvegarde. أنا sauvegardito. Je ferme et voilà. هي راه مابقاش كيبان عندكم اكسس مي هو انا رجعته. فوالا فيشي اون فا ندير اوفغيغ. انا اوفغيغ شنو غادي اوفغيغ فوالا فورميلير داجو اللي درت دابا قبيله. فوالا هو كيبان عندي انا سي مزيان. بغيت ناجوتي مثلا واحد السالاري كنكليكي غير على هذا البوطون هذا. فوالا هو يبان ليا ماتريكيل السالاري مثلا غادي نسميه مثلا ا 25. نسمي السالاري مثلا احمد لو سيرفيس اللي كينتمي ليه مثلا ديستريبيسيون. جو فاليد جو فيرم. كنرجع الفورميلير داكوي ديالي كما شفنا قبيله. مثلا بغيت ناجوتي مثلا واحد السيرفيس كنكليك على لو بوطون اجوتي سيرفيس مثلا غنسميه مثلا سيرفيس مثلا كونستركسيون مثلا فوالا جو فاليد جو فيرم اكسيتيرا. غادي نجي فيريفي مثلا هنا. دابا انا مازال عندي لاكسي لهاد لي طابل ديالي ومن بعد ما غاديش يبقى عند هذاك الاوبيراتور ديسيزي ما يبقاش عنده كاع لاكسي لهاد الشيء. شوفوا داك السالاري اللي اجوتينا قبيله احمد 25 حتى هو شوف 25 اجوتيت قبيله عطيتو سيرفيس 3. من بعد زدت واحد لو سيرفيس اللي هو ديال كونستركسيون هو الاخراني سي بون مزيان. دونك راه خدام الفورميلير ديالي راه لي مارش ميرفاي مزيان. نسالي انا لونغوجيسترومون ديالي بغيت نسالي في حالي انا هاد لابليكاسيون تو سامبلومون جو كليك سور كيتي اي فوالا لابليكاسيون سو فيرم. المهم الحصه ديال اليوم هي تسالات. غادي نصيفط لكم هاد السوفغارد اللي درنا دابا فورميل داكوي. هو نصيفطو لكم بالنسبه لداك الكونترول اللي عطيتكم. شفت مازال حتى واحد ما عطاني. صيفط لي حتى واحد داك الكونترول اللي عطيتكم البارح. حاولوا تصيفطوه ليا هنايا ولا صيفطوه ليا في فوالا. راه حاولوا تصيفطوه. بالنسبه لا بغيتو تصيفطوا ليا شي حاجه هنا راه تو سامبلومون راه لي كلير. انا نبارطاجي معكم ليكرون فونيتر بيرو فوالا ليكرون انتيغرال. فوالا الا بغيتو تصيفطوا مثلا شي حاجه راه تو سامبلومون تكليكيو على هذا. انا نوريكم كاع لا ميثود دابا نيشان نصيفط لكم هاد اللي درنا دابا. فوالا فورميلير اجو فورميلير داكوي. فوالا اللي درنا دابا ها هو فورميلير داكوي.
مزيان. ما انا بغيت نصيفط لكم دابا هذا الفورميلير هذا، نتوما صاوبتوا داك التي بي اللي عطيتكم، داك الكونترول اللي عطيتكم ديال اكسيس، صاوبتوه بغيتي تصيفطوه ليا تو سامبلومون غادي تجي لينا فوالا عند هاد لو بتي تريمبول اللي كاين هنايا فيه جوان مكتوبه جوان، غادي تكليكي عليه غادي يعطيك هاد لي زوبسيون. من بعد كاينه شارجي ابارتيغ، غندير هذا كاينه هي شارجي ابارتيغ de mon ordinateur. Elle est chargée à partir de mon ordinateur. غنكليكي عليها وغادي نمشي يعطيني هنايا هاد الفونيتر ديال باركورير ديال البي سي ديالي. فوالا غادي نمشي للدوسي بحال دابا انا هذاك لو دوسي فين نديرو في البيرو ونسميه دوسي تي بي. فوالا دوسي تي بي، ها هو الدوسي تي بي. غنكليكي عليه وغادي نمشي داك الفيشي اللي بغيت انا، بغيت نصيفط لكم مثلا هاد الفورميلير. فوالا الفورميلير داكي انت غتمشي داك الفيشي اللي انت صاوبتيه اي غتكليك على اوفرير. فوالا غادي يبان لك هنا الفوق، ها هو يبان لك هنا الفيشي كيتابلودا. فوالا هو الفيشي وكيبان لك هاد لا لين اونفير لافونسمون ديال الشارجمون ديال هذاك لو فيشي. اون فوا كيسالي شارجمون، نستناو كيسالي. فوالا هو سالا. اون فوا تسالي غادي تجي تكليك على هاد لو بتي تريونغل اللي عندي هنا اللي فيه اونفوايي، غنكليكي عليه. فوالا نستنى واحد شويه ديبون ديال الكونيكسيون. فوالا هو الفورميلير ها هو مشى، ها هو مشى. بامكان اي واحد يخدم فيه. سي بون، هادشي اللي كاين حتى غدا ان شاء الله. الكونترول وي واخا الكونترول اللي عطيتكم فوالا كيبان لي بانه تري سامبل هذاك الكونترول. ملي نشرحوه ماشي مشكل، نشرحوه. تسنى كيبان لكم بعدا كيبان لكم ليكرون ديالي يبان لكم. مزيان.